أكرم الله هذه الأمة بأذكار الصباح والمساء، ما قالها عبد مؤمن موقن إلا صدق الله معه. ما دمت تقرأ الأذكار فأبشر بكل خير، حتى ولو أصابتك مصيبة فإن الله يخرجك من ضيقها وبلائها وكربها بمثاقيل الحسنات التي لم تخطر لك على بال. ما حافظ عبد على الأذكار إلا شرح الله صدره، والله الذي لا إله إلا هو لن تجد أحدا مكروبا ولا منكوبا ولا ضاقت عليه الدنيا بهمومه وهموم أهله وولده ولزم أذكار الصباح والمساء إلا جعل الله له من بين أطباق الدنيا فرجا ومخرجا. وإنك والله لتعجب من بعضهم أن عليه من الهموم في نفسه وماله وأهله وولده لا يفتر من قراءة سنة النبي صلى الله عليه وسلم واتباع هديه في الصباح والمساء، وإذا بك تجده أشرح الناس صدرا وأكملهم يقينا، فبخ كم له من الأجر والدرجات العلى عند الله عز وجل بهذا اليقين. حصن نفسك بأذكار الصباح، اقرأها، لكن اقرأها قراءة المتأمل. يا حي يا حي، الكل يموت إلا هو سبحانه، تقول يا حي فتتذكر صفة الحياة التي ثبت لله سبحانه وتعالى. يا حي يا قيوم، قامت به السماوات والأرض وقام به كل شيء. يأتيك الظالم باغيا أشرا بطرا وتعلم أن قوة كلها بيد الله جل جلاله، فتقول يا رب إني أستغيث بك وأستجير، فإذا بهذه القوة كأنها لا شيء. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. عبد من عباد الله يستغيث بالله صباحا أيضيع؟ والملائكة كلها تشهد، وحتى الأرض التي أنت عليها لما تقول يا رب إني مستغيث بك تشهد أنك استغثت بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. إذا قاله العبد من أي شيء يخاف ومن أي شيء يهاب. قال لخبيب يا خبيب قل، قال ما أقول يا رسول الله، قال قل، قال ما أقول يا رسول الله، قال قل هو الله أحد والمعوذتان إذا أمسيت وأصبحت ثلاثا تكفيك من كل شيء. ما هي المعوذتان؟ أنت حينما تقول قل أعوذ ألوذ وألتجئ وأعتصم وأحتمي، تشهد الله من فوق 7 سماوات أنك تلوذ به وتحتمي وتلتجئ إليه. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. أي شيء يخرج عن خلقة الله؟ هل في شيء ما هو مخلوق لله؟ من شر ما خلق. أنت تقول اللهم إني أعوذ بك من شر كل شيء خلقته، فقد يأتي الشر من ولدك الذي هو من صلبك وأنت لا تعلم ولكن الله يعلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. من قالها 3 لم يضره شيء حتى يمسي، ومن قالها إذا أمسى لم يضره شيء حتى يصبح. لم يضره شيء أيا كان هذا الشيء. النبي صلى الله عليه وسلم ما يكذب، ما ينطق عن الهوى. إذا وثقت بربك فإن الله لا يخيبك، وإذا امتلأ القلب بالتوحيد بمعرفة الله سبحانه وتعالى، لو اجتمع من في السماوات ومن في الأرض على أن ينفعوك أو يضروك لم ينفعوك ولا يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك.